طبعا مثل ما تشوفون اشتريت تليفون جديد الطيوب. okay، حبيت افاجئها اليوم. طبعا هي كانت قبل فترة قالت لي اريد تليفون بمساحة كبيرة، قلت لها خلاص تمام ان شاء الله اجيب لك اياه. فانا رحت اشتريته البارحة بدون ما تعرف. okay، حبيت اسوي لها مفاجأة. مثل ما تشوفون هسه رتبتها. شنو رايكم بهاي الورداية؟ حلوة، غلسوا عليها طبعا اكيد حلوة. طبعا الحبشكلات سرقتها من طيوب، حبشكلاتها القلوب وما اعرف شنو. شو مكتوب هنا؟ for you. خلينا نحط لها sticker هيك نضبط لها اياها. okay، هسه راح نفاجئها اني وياكم. طبعا هي جوا ما تعرف ايش دا اسوي اني وايش دا اخطط. الله، for you كله وردي بوردي بوردي، حتى ايه شغلات تفتح النفس. نحط هاي لو خلاص كافي خلصناها. يلا نحط لها هذه من هيك. okay، اوبا، هسه خلوكم وياي، راح اطلعها برا وبنص الطلعة افاجئها بالموبايل الجديد. تتدت، خليكم وياي. وطبعا هم لا ننسى من عيب العيد جبنا لها نفاخات. okay، على شكل قلوب، تمام. وراح نعلق النفاخات بالخيط، تمام، بالموبايل. هذا المقص لا ننساه، راح انفخهم بالسيارة بعدين من افاجئها علقهم بالموبايل واقدم اياها. كله وردي وردي، حتى المقص وردي. زين، بعد عاوزة ايه طيوب؟ مرحبا، من يعرف وين رايحين؟ نلعب أنا وأبو الزوز. وين رايحين؟ رايحين نلعب ريشة. رايحين نخسر. أبو الزوز هلا مستعد للخسارة؟ منو انت؟ انت. لو بقيتي اخر انسانة بالحياة مستحيل. لا لا بلا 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 بلا. انا من اسس هاي معناها اي مستعد، هاي كلها معناها اي مستعد. منو اسس الريشة؟ اني. الله عليك يا فخر العرب. قبل ما كانت ريشة. كانت شنو؟ ظفر؟ يلا بينا. Let's go. كان نوصل أنا أبو الزوز اللي راح أهزمه وأتغلب عليه. راح نروح وين نلعب؟ راح نروح نلعب يم البحيرة هناك، باعوا ذيك البحيرة هناك، احنا راح نلعب هناك. استعدوا لي خسارة أبو الزوز المزموز. قولي راح أخسر تنس حبي. حبيبي وين نلعب؟ هنا يم البحيرة. خليني أشوفكم. طبعا نفس ما شايفين ابو الزوز دا يحط ال stand على مود نصور من هناك، و يعني هنا شايفين. مستعد حبي للخساره؟ مستعد. اشو طالع قصير هيك؟ ما اعرف والله طالع قصير. مو تنزلي ايدك، انت رافعه ايدك. ها اي صح. هيك تمام. شنو اللي وقع؟ خاف توقع الريشة بالهذا. شنو العلاقة الريشة؟ الريشة هسه خاف نلعب هنا وتوقع الريشة. بحاجة تضربيني هناك بعد ما هيك اتحداك. يلا طبعا هذا ال abuse مالتك صورته للعالم حتى يشوفون شخصيتك الحقيقية. مسوي نفسه يحبني، okay، مسوي نفسه يحبني، وهسه شفتوا شلون دا يعاملني، شفتوا شلون دا يعاملني. لا انا راح اروح من ذيك الصفحة. انا احب ذيك الصفحة. عميت. شنو هذا؟ يلا قومي. تعبت. يلا شوي. حبيبي ما يصير هيك. شنو اللعب هذا؟ لا والله ما كنت تعاني، كلها كانت تجي لحد يمي. وين لحد يمي؟ بعد ايش غيرتي تجي لحد يمي؟ شفتوا؟ لا تخليني اركض. مرتاح؟ ما اريد، لا تحكيها. ايه عجاني. رح ناخذ break شوية لانه طيوب هفقه وقبل تتعب وقبل بعد ما اقدر ونفسي حركات نسوان. شنو قصدك؟ ايش قلت؟ قلت انا تعبت وبطني توجعني وحركات رجال. عبالي. طبعا هسه وين رايحين؟ ناخذ استراحة. الحين نقعد هنا. صورة لو wow، شنو هالمكان هذا؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. المكان يخبل، فراش ال background. wow، تمسح، دير بالك. اخذ لي صورة. ما عطشتي؟ والله عطشت كلش. اروح اجيب ماي من السيارة. okay. اكو تمساح. حبيبي وين اكو تمساح؟ ترى هاي بحيرة صغيرة هالقدوتها. يعني نزل رجلي. نزل رجلك على ضمانتي. اذا تمساح اكل رجلي. على ضمانتي. ما سامحك. ما تسامحيني ليه؟ لا تخافين حبي، ترى بس حشرات صغيرة اكو. يلا ننزل رجلينا. اوبا، تخيلين عالي يوقع. حبيبي لا توقع. انا عطشت. انا هم عطشت. اروح اجيب ماي من السيارة؟ بس حار خاف. عادي. نشرب من هنا؟ اغسل هنا. نشرب من هنا، غسل هنا. هو الماي اخضر بس مفيد للبشرة. متكدر. مع طحالب كلش زين البشرة تنعمها. babe مرحبا، شوفوا اني وين قاعدة. باعوا هاي بطوط. يات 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 يات، شوفوا بطوطي. cute. ابو الزوز حب. منور. منور كل شيء. بطوطي بطوطي تعي هنا. في وانا ما عندي غير هذا البسكت. وي وي وي، اكلت خبز جمال، شو اسمه هذا، بسكويت. تعي هنا ولك، تعالي هنا حياتي. خاف حبيبي. هات هات يمك، يلا روحي اكليها. جماعة شفتوها شلون تتاكل؟ بطوطي وي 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 وي. هات هات هات. بعد راح اشمر لها هايه كاملة ونشوف ايش راح تسوي. كبيرة عليها. اوي اوي اوي. تتاكل الفتافيت. oh my God، يا حرامية، تعي هنا يا ادبسز. بس المهم جتي ذيك، شنو هاي؟ يما بسم الله، شنو هاي؟ جتي طايرة تركض. اوه يمكن راح يتجمعون كلهم على مود ياكلون. باع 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 باع. هذيك الثانية جتي جديدة، شفتوها شلون جتي تركض من بعيد. ليش شطيها ذيك همين. هات هات حبيبي هات، تعالي انتي ما اكلتي. oh my God يا جماعة، صار اجتماع. باعوا قاموا يتعاركون. يما قاموا يتعاركون. هاي شلون وصلتهم الأخبار؟ باعوا هاي من جدتي. طبعا تنتظر من عندي. هاتش. ايوه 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 ايوه، تعالوا تعالي حبيبي الثانية. ذيك ما اكلت. اي اكلي اكلي اكلي. بسكت البط ما شاء الله، ياكلون بسكت ويا شوكولاتة، فيعني ما شاء الله. ابو الزوز تاخر والدنيا راح تبدي تظلم. ابو الزوز منور. منور كل شيء. طبعا يا جماعة أنا هسه راح أروح أفاجئها، هي قاعدة هناك، على أساس راح أروح أجيب ماي من السيارة، هي قاعدة هناك وراح نحط الموبايل وراها بالضبط ونسوي لها مفاجأة. خلينا نروح للسيارة ونجهز الهدية ونفخ النفاخات، بس إن شاء الله ما نتأخر، خليكم وياي. بيته هنا آثار الجريمة. دددن. خلينا ننفخ النفاخات بسرعة. صار قلب، صار قلب. الله قد حلو. هسه هيج خلصنا اول قلب، نفخناه، نخليه هنا، نروح على القلب الثاني. وهيك نكون خلصنا من القلب الثاني، نسوي واحد ثالث. يلا خلينا نسوي واحد ثالث واخر واحد. وهيك نكون خلصنا من البالونة الثالثه، وخلينا نشدهم بهذا الحبل. يلا بينا. وهسه نكون خلصنا من ربط البوالين بالموبايل، ربطتهم ثلاثتهم، ان شاء الله يا رب ما يطيرون لانه هواء كلش قوي. وخلينا نروح نفاجئ طيوب، هي قاعدة وما تعرف شنو السالفه. جايش طيوب. وطبعا قبل ما نروح نفاجئ طيوب، بس اريد اوجه رسالة طيوب، وهاي ان شاء الله الذكرى راح تبقى. حبيبتي طيوب، لو مهما صعبت الدنيا علينا، لو مهما جار الزمن علينا، راح تلقيني دائما وياك، دائما سند الك، دائما عون الك ان شاء الله. راح تلقيني دائما الشيء الايجابي بحياتك. لا يهمك لا تعب ولا مرض ولا اي شيء، ان شاء الله رب العالمين راح يشفيك اكيد باذن الله، رب العالمين راح يخفف عنك وجعك باذن الله. وطول ما اني يمك وطول ما اني واقف وياك، ابد لا تخلين شيء بهالحياه ممكن ياثر عليك، ياثر على نفسيتك. وان شاء الله راح نعيش حياتنا بالطول وبالعرض، وراح نستمتع بكل ثانية رب العالمين انطانا اياها. الله يوفقنا يا رب ان شاء الله. يلا بينا يا جماعة الخير. طيب قاعدة هناك، طبعا طولنا عليها شوية، okay، بس ان شاء الله المفاجاة تستحق. لا تحكوا ولا كلمه. حبيبي لا تديرين ظهرك، لا تديرين ظهرك، خليش مثل ما انت، لا تديرين ظهرك، ابدعتي لا تديرين. يلا هسه اباوع لهم دقيقة، لا تديرين ظهرك. من اقول لك okay ديري ظهرك. شبيهم البطات؟ الله، توكليهم؟ شو متجمعين يمك؟ جيت توكليهم تمن باميه شنو؟ شوكولاتات. شوكولاتات. طولت عليك؟ كلش. انا اسف حبيبي. اخذ فيديو وناخذ من عنده صور، بس ايدي كلها توسخت بسبب البط. نور حياتي. هاي شنو؟ ما لك علاقة، مفاجأة. لا لا صدق، هاي الي؟ كذاب. What do you think؟ قلوبي. كذاب. والله. بس اخاف اللون ما يعجبك، شوف انا تهورت شوي. لونه rose pink؟ ما اعرف هسه نشوف مع بعض. Oh my God. طق. Shit. هو دي بالاتفاق. دبعش كانت حلوة القلوب. Oh my God، هاي surprise، انا متفق وياهم. انت مو قلتي لي لا لا خليش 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 خليش، انا اجيبها انا اجيبها، خليك بمكانك بس انا هسه اجيب لك اياها. من هو؟ رجال جيبي baby خليني اشوف. انا هسه اجيب لك اياها، احبك. انا بحضنك بس ايدي كلها شوكولاته. ما يخالف بعدين. خلاص خليك خليك ثابتة خليك ثابتة خليك ثابتة خليك ثابتة خليك ثابتة خليك ثابتة خليك ثابتة، دي باش تحركي. لا خليك، من اقول لك قومي قومي، خليك. طبعا يا جماعة الخير انفجرت بالونه ثانية، باقي بس واحدة بس تكفي. طيب صح؟ يجنن. باعوا باعوا يا جماعة، يخبل. شو رايك بالقلوب والحركات؟ ولفة اولا هذا التليفون اني اللي ردته، okay هيك لونه وهيك شكله. ما احب ابو الثلاث كاميرات، احب هذا ابو الكاميرتين، عشقته okay ويجنن. زين شو رايك بهاي الحركات؟ مش عجباكي ولا اذا بذلتي جهدي عليها؟ روحي انت. قولي لي من وين جبتها؟ مالتي اكيد. بوقتها من عندك حلوة. قلوب في كل مكان. Wow, amazing. مكان رومانسي سوينا لهم، بعد شو يريدون؟ اي والله. على صدق. حسابنا. Speechless حرفيا، ما اعرف شو احكي لان ما متوقعه. يعني حبيبي، احنا مو قلنا نجمع؟ ده كان زمان حضرتك. احنا مو قلنا نجمع؟ ده كان انت ايه اللي زمان. عملته ده؟ ده كان زمان. اول شيء من مقامك حبيبتي. طبعا كنت اصور اني، هم كانوا وياي. واقول ليش تاخر؟ انا اصلا من شفت المفاجاة نسيت حتى انه انا لا، عطشانة أنا اصلا. من البيت يعني دا اصور، هسه تشوفين الفيديوهات، انا من كذا. البيت دا اصور شلون دا اجهز الهدية ودا احط الورد ودا انفخ النفاخات، ومن هناك جاي. هسه تشوفيها بالفيديوهات. So cute حياتي. شكرا لكم، ساعدتوني وقفتوا وياي بالمفاجاه. Peace. يعني هذا راح ينزل على اليوتيوب؟ نزل على اليوتيوب ان شاء الله. ويا هذا ال vlog مالتنا نفس؟ Yes. بس انا خسرتك. يلا ما مشكله، خسرتيني، فازك هواية يعني. المهم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وشكرا حياتي، شكرا عمري. ألف عافية. يعني راح افتح التليفون، مشوقة جدا انه افتحه يعني. وشكرا لمتابعتكم، وان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو. اذا عجبكم لا تنسوا تضغطون زر ال like والاشتراك والجرس. نشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. كانت وياكم طيبة عماد وظفر طارق. سلام.